auzu billahi minal seytaan rajim barke borom Touba Serigne Touba Thiam moo ñëwaatoon fii di waajal màggalug Touba 2024 fas yéene jàng xasida ak Matlabul Sifaay ci màggal gi di ñaan yàlla nañ ci dajeek ngërëmal Serigne Touba mboolem ko dégg bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman هذا مطلب الشفاء في توصل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم عمدا لمنزل دنا ودائي ومنزلي شفاء ودواء عمدا لمنزلي دنا ودائي ومنزلي شفاء ودواء من أمر العبادة بدعاء ليدفعه بعن البلاء ثم على من عيسما سسامرات يبرل بلا بطء وفاس بالخراب محمد طبيبنا الحكيم أسكى سلامي ربنا الكريم والآل وصحبه سوي العلاء محتاج ذو الأسخام للصفاء وإني اليوم مسرع جايا مبتقيا عون المجيب داعي عسى وإني اليوم مسرع جايا مبتقيا عون المجيب داعي وأستكي إليهما من الدرار قد ماسني حتى أراني مقتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاحضرنا بجاه خير العالمين الأكرمين ثم بيمني رمضان الأخسم يا الله
يا بر يا كريم يا عشيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عشيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واعمي عمانا وتجا واصحنا يغفر ذنوبنا تقبل منا واحمي حمانا وتجاوزنا اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمي حمانا وتجاوزنا وانسلا يا ربنا خير النعم ما كان ما نخاف من سر النعم وهب لنا الآداب والمسايا وكفنا الآفات والرسايا وهب لنا حرص على التاتي وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الله ورايا صافي أنزل شفاءك ما كان داعي ولا تعاملنا بالابتلاء وأنزل نفهم ما كان ضري وأنزل خير ما كان زر وانسل علم مكان الجعل وانسل جود مكان البعليا وانسل فنا مكان الفقر وانسل سكرا مكان الكفر وصف جميع مسلمين عاجلا ثم خخهم خوفا وحسنا آجلا وناجم وعافم والتف بهم ولا تواقصهم بكسر سنبهم فإنهم وإن عصوك يا أحد لخفلة لم يسرقوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدروا